مدام زكية عباس. ايه الشرطة. انت غير تنوي تخليني وتشوف واش ندير فيك، ماشي بالسهل تدخل لحياتي وثم ثم تخرج منها، فهمت يا سي عقبه؟ هربت لي، ما على باليش وين راحت وتخبات. تركش روحك، ما عندها وين تروح. شدي هادو خليهم عندك. راهم كاينين. دكتور واش عنده؟ حطيت لهم دراهم. انت وين تعرفي هاد العيبه يرحم بابا؟ وقت هذه الهضرة درك. اسمع، بدا تخرجي بواحد الخرجات ولا من عقلك؟ هذا يخدم مع صاحبتي موافقة تحكي لي عليه. وصاحبتك تسرق ديور؟ non، او يعسلها في راجلها parce que رجع يدخل tard للدار. Tu sais انا نقدر ندير pire عليها، انا ما نقدرش نشوفك تغرق ونتفرج فيك. Ça tombe bien، اليوم في la villa تاع مصطفى ما كان حتى واحد، هكذا كيدونا ال contrat ونتهناو منهم. واحد واش دير روحك، يستناو فينا. روحي. 5 دقائق. راني في الطوموبيل. OK. وش بيك؟ وش بيك بنتي؟ علاش راكي تبكي؟ علاش راكي تبكي يا بنتي؟ راني بخير، ماني زعفان عليك. بابا ما نزيدش نجبد لك على اللي فات. خلاص يا بنتي خلاص. خلاص ما صرا والو، هاكي تشوفي باباك راه بخير. خلاص يا بنتي خلاص، خرجتي بكايا اليوم خلاص سكتي يا بنتي خلاص. قالت لك انا اللي نقعد مع بابا اليوم وانا نسهر عليه. على بالي على بالي بنتي تخاف عليا وتحبني، بصح اذا تقعدي تبكي هكذايا غير رجعي للدار. خلاص. شريكي بصح ça fait plaisir والله تشوف الناس وين عايشه هكا انا مخي يحبس. عجبك الحال شوية؟ يا ولدي fort بزاف، وش بيك؟ كنت شفنا معاهم دبرنا خدمة هنا، لو كان taxieur تاعهم سمعتو نزيد ندبرو بويتا ونتزوج وريحنا وخلاص. ياك تزوج لازم لك المرأة؟ كاين. شكون؟ بنت سي مصطفى. لا لا دنيا. ايه. تعرفك؟ Fort. تحب صح. بالي شوية سميه، لا لا بالي قلبك حل. عمري ما شفتها تضحك jamais. شفت انت مصطفى يضحك؟ Jamais. كيف كيف فوتوكوبي. وبرا شوية سي مصطفى فطن ولا والو؟ مازالو كوما. ربي يشافيه مسكين. انت المسكين ماشي هو. شوف ربي ما تحبوش ها تبان لي اني غلط. نحبو ما نكرهو كل خو. صحيت. اسمي خاك. sûr ما يجي حتى واحد. خو ما يجي حتى واحد، كاينه غير دنيا تكون هنايا، دنيا خرجت عشا من قبيل. صح. اسمع، لو كان زعما تصدق الحكاية تاع الدنيا هذه يولي هذا الشيء هذا كامل على اسمي، bien. تسمى نولي نخدم عندك. نحاوزك حتى الاول، نحاوزكم كاع. بابا انت تسمح لي وخلاص. لا لا يا بنتي، لا لا، سمحت لك يا بنتي، سمح لك انت واخوك دنيا واخره. انتوما تسمحوا لي، هولتكم، بصح ربي قدرني ان شاء الله نعوض اللي فات. هيا خلاص يا بنتي، خلاص خلاص يا بنتي، خلاص خلاص سكتي، خلاص يا بنتي، خلاص خلاص يا بنتي، خلاص. الو. الو يحيى. اما واش راهو بابا؟ راه كيما كان. واش راك دير؟ لا لا، نتعشى مع نبيل. مع نبيل، مليح، بصحتكم وليدي. اسمع، تعيش الا خرجت برا ما تطولش، ما تخليش دنيا وحدها في الدار هكذا وليدي. لا لا، ما نخرجش اليوم واقيل، parce que لازم نكون هنايا باش كي تجي الدنيا تلقاني. علاش ما كاشها؟ لا لا، خرجت عشا برا، ما كاشها. علاش ما قالتلكش ولا ما جاتش؟ لا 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 لا، راهي هنا، انا باك نسيت ما سقسيتهاش. المهم كيما وصيتك وليدي، كي تخرج ما تطولش، خفت تولي ما تصيبكش تنوض تزعف. انا كثرنا عليها هاد الايامات غير بشغالات. صح صح اما، سلمي لي على بابا. صح وليدي، بالسلامة. صح. الو، واش مروه؟ باغي نعرف غير مين راك تجيب ال numéro تاعي هذا مكان. كي جاية ولا ما كي جاية؟ وين نجي؟ j'ai pas compris. وين تجي؟ تجي العشاء ياك، انت مرت خليل ولا c'est bon كملوا ياماتك معاه. مهدي بلا ما نطولوا الهضرة، tu veux quoi؟ نحوس الى راكي جاية باش انا نروح. ما رانيش جاية، غير تهنى. و déjà ماذا بيك ما تزيدش تعيط لي في هاد ال numéro، sinon je vais le dire à خليل. لي من تقولي لخليل؟ خليل خليل مسكين، انا اللي نروح نقول لمرتو بلي راه متزوج عليها هذا عام، ça va comme ça. مهدي fais ce que tu veux، d'accord؟ انا ما راني خايفة لا منك لا منها، و déjà راجلي يبغيني ويصرى اللي يصرى بيني وبينه ما غاديش يسمح فيا. مسكينه يحبك يحبك، على ديك راه جايبك معاه تتعشاي، دوكا جايب مرتو مدام صباح présenter ها قدام الناس، وانتي قاعد مخبيك في الدار كي الفضيحة. قعدي قعدي، امني بالغوله، قعدي. نامن بالغوله ولا ما نامنش بالغوله؟ مهدي انت ما كان ما دخلك. دخلني c'est que عرفتيه بسبتي ومانيش حاب نزيد ذنوب على روحي انايا. ذنوب؟ شكون راه يحكي على الذنوب؟ مهدي نسيت شا درت فيا ولا نفكرك؟ déjà انا اللي راني راضية نعيش معاه كيما هاك، وهو خرج معايا راجل وسيد الرجال، ماشي كيما نتايا ضيعت لي وقتي وسمحت فيا. يا مروه انا jamais promis لك الزواج ياك، لا انت ولا واحد اخرى، وهذا الشيء على بالك به مليح. وقعدي وقعدي، امني في هذا خليل يجي نهار وين يرميك. قولي ما قالهاش مهدي. الو الو. Salut Dunia, merci pour l'invitation et je suis désolée pour ton papa، ما نقدرش نجي l'hôpital. خليه كي يخرج من الدار ان شاء الله نجي نشوفو. ان شاء الله، mais papa مازال مطول شوية، normalement راح يندوه للخارج يداوي. غير الخير. خرج علاه غير الخير. لقاو له tumeur في الراس. لا لا مسكين، ان شاء الله ما يكون غير الخير. Et ton papa il est fort. ان شاء الله. جوزو. ولو كان صح واش راه يهضر مهدي، هاد الايام راه كل يوم معاها، تبدل بزاف عليا. يا ربي شان ندير لو كان يسمح فيا؟ نبغيه يصرى لي يصرى، ما نقدش نبعد عليه. وشنو هاد الحكاية؟ كاين واحد عيط لنا، بعثنا لهذا الفيلا واحد الورقة لداخل bien précis، روحوا نجيبوها. خلصكم؟ خلصنا déjà oui. والفيلا فارغة؟ قالنا راهي فارغة ما فيها حتى واحد. وكروسه هذيك تاعهم؟ الحكاية دي ماهيش عجبتني. اروح اروح اروح. شوف هما الزوج يدخلوا وانت تقعد هنا تريح معايا en contact، نحب نعرف كل كبيرة وصغيره، فهمتني؟ OK زاد c'est réglé. OK اي حركة عيط لك. OK زاد c'est réglé. هاي تربح. Merci pour l'invitation, Madame Dunia. Endroit magnifique. بلا مزية، يعطيكم الصحة نتوما اللي وقفتوا معنا هاد الأيام. Ah oui، دنيا elle a de la classe وتعرف تعيش، même الخدامين تاعها elle les choisit بالواحد، et elle fait pas confiance à n'importe qui. حتى عقبه يستاهل يكون واحد منا. Sérieux تاع confiance. اسمعوا l'équipe، واش وصلني الطوموبيل هادية؟ ما حبش يرفد. ما حبش يرفد. نعاود له نشوف. يا خليل حط شوية هذاك التليفون هذاك، عيش معنا شوية. ماكش معنا كاع. شكون هو يعيط لك؟ الخدمة، la pression، عندي كاين مشاكل. الخدمة كاع راهي معاك هنايا، بالي شكون عيط لك زعما من الخدمة هذا؟ Il travaille trop, ça c'est vrai. يدخل في الفجر يا ربي يقعد لك زوج سوايع ويعاود يرجع la société. خدام سيد الرجال كما يقولوا. لا لا هيا طفيته. Voilà c'est mieux. هكذا قعد معانا شوية، عندنا شحال على اللمة هذه خو، قيله واحد العام هكذا. عام déjà؟ عام واحد وقت يجوز. طفاه، طفى التليفون. طب دخلوه. امال علاش جينا هنا؟ باش ندخلوا. هاي ندخلوا مالا. مدام دنيا، شركة باك شريتيها ولا c'est ta création؟ عقبة جينا هنا باش ننساو الخدمة، ماشي باش نهضروا فيها. سمحي لي، فهم مخي يبقى في الخدمة وننسى روحي. Au contraire، هذا هو الشيء اللي عجبني فيك. بصحتكم. الله يسلمك. اسمع، جبنا ربي طولت باش تدخل المرأة، انا كان نزعف. صاحبي منك بصح انت. أوه. والخرجة تاع الليل هذوما نحبسهم انا، sinon والله ما نقبل. قول والله مش بيها، ابك فين كنت نشدك بابا كيفاش؟ اسمع مشي. عثمان اهرب! ارواح ارواح ارواح، دوك وين تجيب صاحبك؟ وش دير هنا؟ وش دير؟ وش دير؟ وش دير؟ وش دير؟ قول دار وش دير؟ وش دير؟ رايت la police روح. عندي سمانه ملي خرجت. اسمع صاحبك انا شفيت عليه، شنو كيخرج من الحبس؟ عندي سمانه ملي خرجت. دوك تعاود تولي الحبس معنا. عندي ما مريضه، عندي ما مريضه. يماك مقبل. عيط la police، عيط la police. يماك مقبل. Merci beaucoup madame دنيا على l'invitation. Soirée بزاف شابه. الله يسلمك، ماشي من اليوم نعاودوها. C'est un honneur madame، surtout كي تعرفنا عليك اكثر. يعيشك عقبه، كش ما تسحق راني هنا. ربي يعيشك، تصبحوا بخير. تهلا في روحك عقبه. ما تباتيش وحدك، روحي لعندنا للدار. Impossible، غدوه عندي خدمة صباح بكري لازم نروح. دنيا كيفاش impossible؟ باتي وحدك في الدار؟ روحي باتي عندنا وغدوه ربي يعمل تاويل. بصح ما حاش نكون وحدي، يحيوا في راهم تما. En plus شفتو مهدي مصباح ويحلل فيا، ما حبيتش نروح معاه. انت ما كنتيش تبكي بزاف. خوك يحيى اللي كان يبيتنا قاعدين. Surtout كي زدتي انتيا كان غير منك. في الليل نحطوه في بلاصة، هيا غدوه الصباح نلقاوها راقد بيناتنا. قالت لي يما بلي يحيى كان واعر في صغره. يما وش بيك؟ راني مقلقة على خوك، ما على باليش راهو في الدار من الصباح وانا نعيط ما يواجبش. يا راضية، يحيى راه راجل الله يبارك، عندك ما تقلقي عليه. ماشي من عوايدو نعيط له ما يواجبنيش. يماك مسكينه هكذا دايرة، ما يهدناش بالها حتى ترقدكم بواحد بواحد. يما ماشي قلتي لي راهو مع نبيل، عيطوا له تشوفيه. صح نبيل. كيف كيف ما كاش. اخي هضرتي معاه مقبلات لقيتيه يتعشى، الا تكبري في الحالة هكذا. ما تجيش توري لي في ولادي، انا نعرفهم مليح. ولادك صح عندك الحق. ما ديرش عليها، راهي مقلقة. هو صح يحيى موالفه كي تعيط له يعاود لها. مازال ما خرجوش زاد. اسمع اسمع، محكموا عثمان، حكموا عثمان، حكموا عثمان، حكموا عثمان، عثمان حكموه. Démarrez démarrez اجري. واش نديرو درك؟ الدار فارغة. صباح التليفون خلينا مغلوق، غاولي غاولي يكونوا عيطون. شكون؟ واش حبيبنا هدا وين؟ شكون معايا؟ شكون انا؟ كيفاش دعوتك انت تبع الدراري تاوعي يخدموا لك دار تقول لهم بالله فارغة وهي كانت ماما، en plus طفي لهم التليفون. شو ما تكثرش معايا الهضرة، دوك تلحقك localisation في الواتساب نتلاقاو دوك. صح d'accord نجيك ما كاش مشكل، اني جاي اني جاي. اني حاب نشوفك دوك انت هكذا. صح صح. انتوما وين حكمتوهم؟ دخلوا على ال jardin. كيفاش؟ دخلوا على ال jardin، كان واحد جاتني للدار. دخلوا حسبهم في الفيلا فارغة. واش كاين؟ شو مصاري؟ كاين جماعة حبوا يكاسيو الفيلا تاعكم. شكون هادو؟ حكمتوهم؟ حكمنا واحد madame، deuxième هرب بصح ما قدروا يدوا والو parce que غير دخلوا حكمناهم. يا apparemment ما كانوا زوج بركة، كانوا جماعة واحد اخرين يستناو فيهم برا. انتوما تفضلوا معنا باش نديو الاقوال تاعكم. خالي منك بصح نروحو نشوفوهم درك، انا راني خايفة. la faute تاعي ولا la faute تاعك؟ ياك دبارتك، ياك كي جبتي لي هاد الناس ولا لا؟ لا انا خليل. صباح يرحم باباك، سمعيني سكاتك. صح روح شوف. Oui الو دنيا، سنيتك تعيطي لي باش تقولي لي لحقتي ولا مازال؟ ايه لحقت، لقيت la police قدام الدار. La police؟ علاه غير خير، واش صرا؟ ما على باليش، مانيش فاهمه، دوك نروح معاهم ونفهم. خلاص ما تخلقيش، انا جايين انا جايين انا جايين. صح la police لحقت وبدات l'enquête. عباك بلي رميت لي الدراري على راسهم. ما كنتش عارف بلي كاين ناس في الدار. ما كنتش عارف بلي كاين ناس في الدار. تقدر t'expliquer لي علاش طفيت التليفون؟ ما طفيتوش، طاحت لي batterie دمك. استقامت لي غالية كي طاحت لك ال batterie يا السي محمد. علاش؟ غير الخير. غير الخير. عباك بلي واحد من الدراري تنحكموا عند la police. ياك مش عاجبني ما يهدرش عليا. تخمم غير على روحك. اسمع اسمع، الولد لازم له avocat وانت تخلصو، وسكاتو ماشي باطل، يستقام لك. ما كاش مشكل. شبيك؟ قلت لك اني مليح، علاش جيتي؟ كيفاش ما نجيش يا وليدي؟ قلبت ليلي، هو اللي قال لي بلي كاين حاجة صرات، تقول لي ياك راك مليح. انا مليح انا مليح انا مليح، ما قلت لك ما تجيش. ما صرا والو خالتي رضا، ما صرا والو، كانوا هربوا قبل ما يدخلوا الدار، كان معي نبيل ما كنتش وحدي. ربي يعطيك ما تتمنى يا وليدي ويبعد عليك البلا والمصايب. الحمد لله يا رب. حاجة قال حتى يجي محامي تاعو، وما قدرنا نعرفوا والو على اصحابه اللي كانوا معاه. كيفاش هذا ما قدرتوا تعرفوا والو؟ ياك درك يخلكم صاحبو كيفاش داير؟ لا عقل مدام، علاش راكي تعيطي؟ هذا وين بدات l'enquête، يامات ونحكمهم كيما راهم. يامات عندكم الوقت، زوج سراقين صغار ما قدرتوش تحكموهم. انت راهي تبان لك كيما هاك شوية تاع سرقه، و fort possible واش صرا اليوم عنده une relation directe مع l'affaire تاع باباك. L'affaire تاع فهمت. اسمع، انا اليوم جيتك ضحية، حاب ترجعني متهمه. راضية باش نروح. بالعقل مدام، استناي. نبيل، لو كان تشفى على la période اللي شفت فيها السيد خارج من الحبس، هذيك راح تنفعنا بزاف. تفكر، خمم مليحة. والله ماني ثابت، ما نقدرش نكذب عليك حضارات، والله ما على بالي. زيد خمم مليح. لا، استغفر الله يا ربي. La période نا كنت نديك تشوف فيها محمد في الحبس، هذيك la période نقول لك حتى النهار ناشي نرو الدواء تاع ظهرو 100%. والله ما فهمت واش راك تستنى. واش يخصها الطفلة؟ واش يخصها؟ قارية، en plus de ça بنت فاميليا وتخدم معاك. ها يا خو، tout simplement parce que مانيش مزروب، عندي un objectif. وامل هذيك دير la pression بزاف كاع. راك تسمع ادم؟ واش رقدت؟ حقا كيفاش جاز العشاء؟ انتيك. ودنيا؟ دنيا ربحت la confiance تاعها. شنو تبان لي elle est différente، intelligente، تبان ناس ملاح. تبان لك برك، هذيك يسموها بنت مصطفى، هذيك تبين لكم الوجه اللي ساعدها هي برك. بالك oui. راضية تقدروا تدخلوا، دوك نحطوها حنايا. مالا نسبقك للدار ياك؟ صح، بقاو على خير. على خير. واش صرا دنيا؟ وكلش سمع فيك مليح في التليفون. دخلوا سراقين للدار، واحد حكموه وزوج هربوا. الحمد لله كي ما كنتيش. زوج اللي حكموهم قالوا شكون هما؟ حكموا واحد حبش يهضر، قالك حتى يجي المحامي تاعي. دنيا روحي تريحي معنا شوية في الدار حتى اللي يفرج ربي. بصح ما نقدرش، لازم نروح للدار، ما نخليهاش وحدها. Non, pas question، لازم تجي معنا وغدوه ربي يحلها. هاي تمشي. Façon الدار ماهيش وحدها، هيا معنا ومن بعد. هيا هيا خلاص. حبيت تعرف واش كاين؟ البارح عينيك ما نحيتهمش من مدام دنيا. اسمعي ال problème، رانا في problème كبير. اسكت دوك تسمعنا. بنت سلام اللي كانت في الخارج دخلت. دنيا واش صار البارح c'est pas normal، وجاب ربي l'inspecteur عنده الحق. peut-être سيد علي هو يدير هادشي كاع. يحيى c'est pas normal. على بها بنتو دوك حبت دير الخارج باش يدير l'intervention. شنو؟ عيطي لي ما سحقوا البيرو تاعي. D'accord. دنيا شوفي شكون جات لعندك. صباح الخير دنيا. صباح الخير. عم يقولوا قتلت مرتي ووليدي. مهدي! واحد مصطفى يداوي في l'étranger. مليحة. بكره يفرغ الحالة. واش راكي تحلي في فمك؟ انا ثاني بغيت نبين لك بلي قادرة ندورك كيما انت ثاني قادر تضرني. فواش ندور فيك؟ شوفي هادي jamais تصرا، مصطفى ما عنده وين يروح، مصطفى يقعد هنا. شكون بعث لك الصورة هادي؟ واش كاين؟ علاش راكم هنا؟ حسبي الله ونعم الوكيل فيك مهدي، حسبي الله ونعم الوكيل فيك مهدي. شكون بعث لك الصورة هادي؟ فهمتيني كيفاه؟ لازم يقعد في هاد البلاد، ما يخرجش من هاد البلاد، فهمتي؟ لازم هاد الايامات الاخرين يعيشوا مليح، مانيش حباتو كامل يكون في المشاكل. قال باللي نهار ديتك عند عمي حمد للحبس كان على حمد راجلك.